برج الجوزاء. أهم تنبؤات عالم الفلك وتنجيم أرام لأشهر عام 2021 لمواليد برج الجوزاء. بشكل تفصيلي رح نظهر الخطوط العريضة اللي رح ترسمها حركة الكواكب الرئيسية زحل، المشتري، نبتون، أورانوس خلال أشهر عام 2021. قبل البدء بدعوكم أصدقائي الغالين الانضمام لأسرة القناة لتوصلكم إشعارات القناة للفيديوهات الجديدة خلال الأيام القادمة للتوقعات بحسب يوم الميلاد لكل شخص من مواليد برج الجوزاء. رح نبدأ مع كوكب الحظوظ الكبرى المشتري. رح يتركز تأثيره طوال أشهر عام 2021 بالبيت الفلكي التاسع في برج الدلو. بيظهر الحكمة والمعارف والعلوم الكبرى وكشف أسرار الذات الطبيعية، الفلسفة، الراغبة بالبحث عن الحقائق المرتبطة بالوجود أو الأديان والتوجهات الروحية والصوفية. قوة حدس عالية وقدرة على التنبؤ بالتحولات الإيجابية الهامة يلي ممكن تظهر بشكل أساسي بالمهن المرتبطة في السفر والنشر والتعليم والرياضة والتعامل مع الثقافات المختلفة. حظوظ داعمة لطلاب الأكاديميين للحصول على منحة دراسية أو المشاركة في الأبحاث العلمية. حظوظ داعمة لمن يعمل في أماكن هجرة وسفر لتدعيم الوضع المادي أو الحصول على أوراق إقامة أو جنسية. فرص للزواج والارتباط والسفر للقاء الشريك العاطفي أو توقيع عقود مرتبطة بشراكة زواج بشكل خاص ضمن الشهر العاشر من عام 2021. هالجوانب رح نتكلم عنها بشكل تفصيلي من خلال التوقعات بحسب يوم الميلادي لكل شخص من أحبائي مواليد برج الجوزاء. لكن بالمجمل الأنجازات الهامة الكبرى ضمن العام رح تتركز بهالجوانب: اتصالات المشتري إيجابية وداعمة ضمن شهر مارس وماي وأكتوبر من عام 2021. خلال فترة تراجع كوكب المشتري من تاريخ 19 حزيران يونيو حتى تاريخ 18 أكتوبر من عام 2021 بينصح الفلك الحذر من توقيع العقود القانونية الهامة أو بدء بخطوة مرتبطة بشكل رئيسي بالجوانب يلي ممكن يأثر فيهم عبور كوكب المشتري البيت الفلكي التاسع. ممكن عودة من سفر بعيد إلى أراضي الوطن بعد انقطاع طويل بشكل خاص لمواليد ثاني عشرية من البرج. استفادة إيجابية من الشهر الخامس أو بين الشهر الخامس والسادس لمواليد أول 3 أيام من البرج. تحول هام بالوضع الوظيفي والسمعة الشخصية أو طبيعة العلاقة مع المسؤولين ضمن بيئة العمل. كوكب المسؤوليات والمتاعب زحل أيضا رح يتواجد بالتزامن مع المشتري بالبيت الفلكي التاسع في برج الدلو طوال أشهر عام 2021. بيظهر مسؤوليات وعقبات جديدة مطلوب اجتيازها، انشغال، مسائل قضائية ودعاوي بشكل غير متوقع بسبب خلاف مالي أو عاطفي بشكل خاص شهر يناير وفبراير من العام الجديد. ممكن بيحملوا لمواليد أول عشرية من البرج عودة لحل خصومات من الماضي، وبينصح الفلك خلال شهر يناير الحذر من الأعداء الغير معلنين وراء الكواليس أو السفر لأماكن غير معتادة في وقت سابق. أيضا ممكن يظهر كوكب زحل لمواليد أول عشرية أول 3 أيام من ثاني عشرية فلكية بعض الصعوبات الدراسية والشعور بعدم تحقيق تقدم سريع بسبب الشتات الذهني بشكل خاص ضمن فترة تراجع كوكب زحل يلي رح تمتد من تاريخ 24 مايو لتاريخ 11 أكتوبر من عام 2021. الحذر بهالفترة من التعنت بالآراء ومحاولة فرض وجهات النظر بالخصومات المادية أو العاطفية أو توقيع عقود قانونية هامة ومصيرية. كوكب الخيال والإلهام نبتون بالبيت الفلكي العاشر طوال أشهر العام في برج الحوت، بيت المسؤوليات الاجتماعية والوضع المهني الشخصي أمام المجتمع، المسؤوليات العائلية وكل ما يطفو على السطح ويظهر للعلن من مسائل المرتبطة بالأسرة، الأهل والعلاقات العائلية والسمعة الشخصية.
وجود نبتون رح يساعد بشكل إيجابي على التنبؤ بطبيعة الأحداث العامة والميل لإظهار طابع خيري مسالم والتعامل مع المجتمع من مبدأ الدعم وتقديم مساعدة للآخرين، بشكل خاص من يعمل بالجانب الإداري أو في موقع مسؤولية وقرار. أيضاً بيظهر كوكب نبتون فرصة لتحقيق مكاسب مالية من دعوة قضائية أو شراكة عاطفية أو الاستفادة المالية من هم في موقع سلطة ومسؤولية. بشكل خاص الجزء الثاني من شهر آذار والجزء الأول من شهر أبريل من عام 2021. تركيز كوكب نبتون من بداية لنهاية عام 2021 رح يظهر بحسب العشريات الفلكية بالشكل الأكبر بهالجوانب على مواليد آخر 3 أيام من ثاني عشرية وأول 3 أيام من ثالث عشرية. بإمكانكم إضافة تاريخ الميلاد الكامل كتعليق لمعرفة أي عشرية من البرج أو أي درجة تواجدت الشمس ساعة الولادة، وسيتم متابعة جميع التعليقات. كوكب التحولات الغير متوقعة أورانوس أيضا مستمر ضمن أشهر عام 2021 في برج الثور، آخر بيوت الخريطة الفلكية، بيت العزلة والابتعاد عن المجتمع والتعامل بسرية مع الأحداث الشخصية أو الأفكار. ممكن زيادة مشاعر القلق والترقب لأمال ناطرين تتحقق على الصعيد الدراسي والتعامل مع مؤسسات أكاديمية أو أوراق هجرة وسفر أو التعامل مع مؤسسات قضائية. بعض المعوقات الخارجية عن الإرادة الشخصية ممكن تظهر بهالجوانب ضمن الشهر الأول والثاني من العام الجديد، وأيضا ضمن شهر نوفمبر. الجانب الصحي بحاجة أكبر للانتباه والحذر من الانجرار لعادات صحية سلبية نتيجة الضغوطات النفسية. تركيز كوكب أورانوس طوال أشهر العام رح يظهر بشكل مباشر على مواليد آخر 4 أيام من أول عشرية وأول يومين من ثاني عشرية، معرضين لتحولات بهالجوانب. هاي كانت أصدقائي الغاليين أهم الجوانب الرئيسية اللي رح تظهرها حركة الكواكب ضمن أشهر العام الجديد. تمنياتي لإلكن بكل الخير والحب، بانتظار دعمكم الإيجابي للفيديوهات.